السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير DZ. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على ناس مجرد كذابين ومرتزقه، تجار تاع اليوتيوب، يعني كما نسموهم هذاك عاهرات تاع يوتيوب، يعني يبحثون على كم المشاهدات واللايكات وكم يعني تجري عليهم من الأرباح. هذا هدفهم ناس، هذا الهدف تاعهم، حاجة واحدة أخرى ما كاشي. وين ولا وين وحبهم هذا اللي يبغوا هذه الحاجة، يعني لا حب لا للوطن ولا لمحرز ولا لبلماضي ولا لغيرهم. هذه باش يكون على بالكم جماعة، خاطر هادو يدعاو بحبهم يلعبوها كلنا بلماضي كلنا محرز كلنا من كلنا من، وشاهدناهم بزاف صوالح عندهم، بزاف عندهم بزاف صوالح، يعني بزاف امور اللي نكشفوا فيها، يعني ونجيبوا نقولوا لكم باللي نكشفوا في بزاف امور تاع كيفاش يتكلموا. اليوم يتكلم لك، غدوه ان شاء الله يعاود يدور لك، يدور على هضرته، ما يدورش على الناس، يدوروا على هضرتهم. وين كانوا يعني يعشقوا في اندي ديلور وكانوا يتغناو به ليلا ونهارا، كانوا يتغناو به ليل ونهار. بوزلو في الجزائر سجل برأسية برجله بصدره. المشكلة يعني مع المنتخب الوطني خونوه، يعني المشكلة كانت مع الناخب الوطني، يعني مع بلماضي، وين بالخف خرجوا خونوه كرهوه هاجموه. اتصالح مع بلماضي وين احبوه واصبحوا يطلبون، يعني وين يطلبوا يعني بعودته، وحتى محرز لم يسلم منهم سواء مع النادي او مع المنتخب. منافقين لا يعرفون سوى النفاق، مثل الصغير محرز يلعب جيدا، فمحرز رائع وجميل وفنان يكون سيء، محرز ممتاز، contrôle رائع. المهم كم المشاهدات، يعني القضية قضية عوار، لو كان نروحوا لقضية عوار كذلك، وشاهدنا كيفاش قبل التحاقه بالمنتخب فرنسا كان معبودهم، ثم تحول يعني بين ليلة ونهار، وين شاهدنا كيفاش وين تحول إلى خائن، وحقيقة غير مستعرفين، يعني ستعرفونها باش يكون نقول لكم ستعرفونها عن قريب. ثم الآن أصبحوا يعني معبودهم والمنتخب في حاجته لا نذهب بعيد. مشاكرة دعموه، طالت القضية قالوا يتحمل مسؤوليته، والأمثلة كثيرة، آخرها قضية بن عمري والصحفي مومن بونجاح بين البارح واليوم. إنهم منافقين يقولون ما يمشي مع ناس، واش يبغوا الناس والمتابعين كي يربحوا أكثر. كذابين مرتزقة وتجار لا يحبون لا بالماضي ولا محرز، يحبون المدخول. هذا الناس، هذاك العاهرات تاع اليوتيوب، هذا ما عندهم تا واحد. راني نقول لكم ونعاود، عقلوا عليها مليح، عقلوا على هاد الهضرة. غدوه ان شاء الله بالماضي هما اللي ولا يدوروا عليه، normal، عادي عادي عادي، ما عندهمش، ما عندهم surtout ذاك المخنث يعني والاتباع تاعو، خاطش علاه ما يعرفوش كرة قدم. هو عنده جمعية تاع مخنثين، دار اليوتيوب، دخلوا عنده direct، هيا ولا المهم يدمر رصايك اللي كاين اللي يبغيها الشعب. مشاكرة طال الدعوة جبدوا عليه، قال لك لا هو يتحمل المسؤولية تاعو، ما وقفوش معاه. انا قلتها له مشاكرة، قلت له ما يوقفوش معاك، هذو ما همش رجال باش يوقفوا معاك، قلت له ما تقارعلهمش باش يكونوا رجال يوقفوا معاك. هذه هي. شوف كيفاش بالخف داروا عليه. محرز نهار اللي خسرنا عايروه، نهار اللي خسرنا مع الكاميرون عايروه، من بعد مشاكرة جاب لهم قاسامة، مشاو مع قاسامة. ما عندهمش مبدأ، ما عندهمش normal. اليوم يعاير، غدوه ان شاء الله يعاير كيما نقولوا حنا عاير مؤمن، غدوه ان شاء الله يخرج يهدر على مؤمن، يقول لا انا مؤمن. المهم يدير فيديو على مؤمن يعايره. ومن بعد كيما الاخر، كيما محرز، كيما غوارديولا مع محرز. محرز يلعب مليح يعايرو غوارديولا، محرز ما يلعبش مليح يعايرو. كيما نهار محرز واحد العام اللي فات واحد ال quatre matchs ما دارش مليح، كانوا يعني équipe كاملة كانت في فترة فراغ. هذاك المخنث، هذاك اللي عيطوا له عمو هشام، هذاك يبغي الطراوات، يبغي الكريبوني. وين شا قال له؟ قال له محرز، قال له رياض، قال له كنا نقولوا ما يعطولكش طاوها لك، ما مركيت، لعبت ما مركيت، لا منا دار عليه normal. محرز ولا يمركي ولا يشكر محرز. كيما نهار بلومي قال لهم يا ودي les stades ما نحصلوش les stades، عايروا بلومي، ومن بعد عاود دار فيديو على بلومي. المهم اليوم يعايرك وغدوه ان شاء الله يدير عليك فيديو يشكرك، كيما هكا يعايرك ومن بعد يعاود يشكرك ومن بعد يعاود يعايرك ومن بعد يعاود يمشي لك نص نص. كيما هادو نهار اللي بالماضي خسرنا contre Côte d'Ivoire، هادو العاهرات هادو داروا هاك، صابوا الشعب شوية يلعب. شا خرج قال لهم بقيت مخلوق كيما قلت لكم، الناس راهم شادين عليا. قال لهم انا من بكري ننتقد بالماضي، انا ما على باليش كاع بيهم من بعد ساب دعوه رقدت عاود كلنا بالماضي اعداء بالماضي. يا ودي ما تكونش راكب ديما في الموجه des fois ما تجيبش هي، des fois الموجه ما تجيبش، des fois الموجه في نص البحر تحبس ما توصلكش للشط. des fois الموجه اللي راكم راكبين عليها، des fois الموجه في نص قدامنا توصل للشط تكبل تموت، الموجه تموت في نص الشط تموت، ما توصلكش ما تخرجكش. اليوم يدلو كيما هكا، لا احنا راهو ما نكرهوش، احنا يا ودي راهو بعيد عليك، راهو بعيد عليكم نتوما ما بيكم لا راهو، شوف لا راهو لا محرز لا l'équipe nationale لا الجزائر لا بالماضي، والله ما على بالكم. هذو باش تعرفون باللي خباثه. نهار الاول خرجوا، نهار الاول كاع خرجوا قال لك حنايا مشاكره ما غاديش نامنوا، عطينا الادلة. من بعد صاب الشعب مشاكره، راح قال لهم مشاكره مقنعني يا جماعة، مشاكره راه مقنعني، مشاكره مقنعك ولا ماشي مقنعك، انت تكون عندك مبدا. نتوما تقولوا حنا مصداقية، انا بنادم اللي يمشي غير انا، ها راه مشاكره راه يشوف le cas تاني عاقل عيط لي ما نوقفش معاه، قلت له ما عندكش، عندك اعطينا les preuves اللي عندك انت، قلت له الا عندك les preuves انا تعيط لي يكون عندي preuve نعيط لواحد نحضرها وخليها تتبان. الناس تكذب ما تكذبش ما على بالي حتى بواحد، حتى تبان وحدها، نخليها حتى تبان وحدها. هذه هي. هذو ناس ما بيهم لا l'équipe nationale لا بالماضي لا محرز لا drapeau لا l'équipe، ما على بالهمش كاع. هذا وري له شي دخل له صايق، هذا مكان والله ما على بالهم كاع. راك تشوف جمعية تاع مخنثين داخل بها اليوتيوب وطايح على l'équipe nationale، طاحت واحد من نهار اللي بان هذاك بولحيا، هذاك بولحيا شغل l'équipe nationale منا ما طالق حتى واحد يهضر على محرز، ما داش titre، ما داش Champions League، حاجة اللي كو يسكت على محرز يدي Champions League، كو يسكت يدي Champions League، كو يسكت على l'équipe nationale ندو Coupe d'Afrique. ما كان هادو نهار اللي بانو هما l'équipe nationale المستوى تاعها تراجع، المستوى تاعها رجع بزاف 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 بزاف. هذه هي. انا اللي نقول لكم بلي يا ودي ماذا بكم عاونوا l'équipe nationale، نتوما مسنطحين يعني عينين تاع مجاري عندكم ومخنثين، كو جيتو رجاله والله ما تغير. من نهار اللي بديتو تهضروا l'équipe nationale راحت، طاحت طاحت راحت راحت، l'équipe nationale راحت من نهار اللي راه خرج، من نهار اللي نتوما وليتو تهضروا على l'équipe nationale ال rythme تاعها هود، ماهوش قادرين رواحهم. خاطر على مخنثين كي واحد مخنث معاه الربح ولا يبات يهز في عرش الرحمن، تاع غادي تقارع منا. هذا هذو هما، هذه عقلية تاعهم، ما على بالهم والو. يحوسوا على المنتخب، يحوسوا واش يلقطوا من المنتخب الوطني الجزائري، ما عندهم حتى حاجة زيادة، حاجة زيادة ما كاش.